ولا تقول لي بخاف ولا شنو. يا اخينا والله نطقع الدعامة دي الطقيع. عز الرضاع بالبزة. انا رجعة في؟ ما في رجعة. وتحياتي لياسر العطا، وتحياتي للدباب الكباشي. دي اكتر شخصية انت بتتابعها داعمة للجيش كده منو؟ يا؟ اكتر شخصية بتتابعها. والله تحياتي للغايد العامة الماسك القوات الجيش جميعا. ده الغايد العام البرهان. اي. لكن وتحياتي لياسر العطا، وتحياتي للدباب الكباشي، ربنا الرسالة توصل لهم، وتحياتي للجيش جميعا. انا ما بشكر كده وكده، لكن تحياتي للجيش جميعا. لكن زول شنو بياع وشنو؟ لا انا ما بياع. البيع ما حباب وشنو شنو. طيب عبد الرحيم، بس اكتر شخصية متابعة كده يعني شخصية داعمة للجيش. أكتر شخصية الانصراف ده بتابعه جدا جدا في التيك توك. لا لو ما اديته متابعة قلبي ده بيرتاح زاد. نهائي. وزول معلم كبير. كاهن. طق طق قاعد دعامة طق. والله تحياتي للمدير المعلم الانصرافي. صرفة. ربنا هاي صرفة. صرفة لأي زول. ربنا زادت توصل لك. الله يركك عافية رك يا صرفة. الله يشيلك ويدقك ويرزقك بالعافية. آمين. يعني يا رب. مناعة. اي. الله يديهم العافية. لكن بتتفرج لايفات هسي؟ ها؟ تتفرج لايفات؟ لايفات وبفتح لايفات كثيرة. ومقاطع كثيرة وبستمتع منه، بعدين بيقبلني بالتيك توك. والله ما بيقصروا. اي. زول متواضع مع الناس. لكن يا زول راجين منه الاشعار نحن صراحة، الاشعار بيجي كارب يا عمك، بيعدي بيك عديل. ها؟ والله ده اشعارات يا اخي. والله اشعاره كارب بيعدي بيك. هذا مرطب جلاب عديل. هاي. لكن اسمع كلامي، اسمع كلامي، فارقت البوش وفارقت الفت الحمد لله يا اخي، ربنا ده سبحان الله ما بنسى زول نهاية. هاي. كل ما لك بوديك قدام. لكن غلطت بشيء بيرجعك ورا. هاي. تجيب الصحيح بوديك قدام. سبحان الله، الله ده بيعلم، ما في زول بيعلم نهاية. لكن هسه سمنت صح؟ لونك فتح. عز الرضاع بالبزة. أنا رجعة في؟ ما في رجعة. مثلا لو رجع هنا ربنا يا رب يا رب يرجعنا كلنا يا رب. يا رب يرجع السودان جميعا. يا رب السودان يرجع خير من الأول، والناس تكون فرحانة يا رب، والناس ترجع هلا إن شاء الله. والله الدنيا دي بتكلب، لكن الله ولا تقول لي بخاف ولا شنو. يا أخينا والله نطقع الدعامة دي الطقيع، بلبس بس صحيح نطلع نوقف طقيع نظيف، نوقفكم نور لمبة.